الفرصة عندها أعلى الزاوية. شوف القفزة، شوف الفنيات العالية اللي تملكها هذه اليابانية الجاية من الشرق. مميزة كعادتها جينيس فروم ذا سكاي. الآن ترفع معدل الحماس في فيلادلفيا. ويلز فارغو كلهم على رجولهم ينتظروا ميتيورا نزلة عطلتها ركان. انتبه الآن من العكسية. راكان رودريغيز دروب كيك ممتازة. كشرو البو تثبيت الآن من راكان، لكن هي باقي فيها نفس. تحب هذه المواقف، هي الطيارة بالفطرة. وشوف الطيارة، شوف القفزة العكسية الأسطورية. الله على يوسكاي، فاهمة الدرس، ما تبي تطيح بالفخ. خلصت على ركشان ولا ركان، لكن لا، يا لطيف يا ركان. هذا هو البرج الحديدي، اسم على مسمى. شوف كيف عكست الصورة، عكست كل المشهد. راكان رودريغيز الآن تاخذ السيطرة بالكامل. راحت على ايو، كانت تفكر الآن باللاتيانا بوم. ايوف خطر، ايوف خطر، ايوف خطر. لا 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 لا، مجنونة ايوف. مو طبيعية، مو طبيعية. ايو سكاي اليوم في المزاج العالي، الهجوم الأسطوري. خيالية هي الآن غريبة جدا على الزاوية. هذا هو وقتك ايو. موسات، يا سلام. الانهاء الكبير، الفوز الاسطوري. ما اتوقع ابدا ابدا، الوضع ما هو طبيعي. لا لا لا، هذا اللي يصير ما هو طبيعي. انتبه انتبه، لما تكون الاشياء ما هي طبيعيه تجيك ريا ريبلي. القوه الجباره والسند الحقيقي. يا الهرادي كيتا بتبوت على ركشان. شوف الفوضى الان. عينك الان على ريا ريبلي، لكن هي سكاي جاهزه والضربه على كيفك. تعاون خرافي بين الاثنين كالعاده. بيج بوت، مامي تتخلص من لماس روضه. هذه الثنائيه اللي يحبها قلبك.